فورته لمدة 10 دقائق، قعدت نحرك هكذايا باش ما تلصقليش كامل. خليتها في dans un plateau، خليتها تبرد لي. غير ما بردت لي نشعل المقله تاعي à petit feu ونحمصها لمدة 45 دقيقه. هذا هو le temps idéal تاع تحماص تاع الطمينه. خلوها تبرد. هنا جبت زبدة حره ماشي مارغارين، واسمها طمينه ما تندرش بالمارغارين، تندار بالزبده. 500 غرام مارغارين، 500 غرام عسل، شوية تاع القرفه و100 غرام تاع اللوز مرحي، نضربو كامل ب bras mixeur كيما كشتو. هاد الطمينه عن تجربه، وكاين بزاف اللي جربوها من عندي وعجبتهم بالبزاف، جربوها ورجعوا لي الخبر. حركت كلش، بديت ندير في الدقيق تاعي غير بالعقل هكذاك، وتعرفوا كامل نديروا الطمينه ما تعقدوهاش، خلوها شوية جاريه، دريسيوها في les assiettes كما كنتو تشوفوا معايا. الديكور يقعد اختياري، انا toujours نحب البساطة في الديكور تاعي، شوية pistache، شوية جوز، شوية لوز، وانا فريتها. هاد الطمينه صح عن تجربه وبمصداقيه، اذا ما جربتوهاش صح راكم تراضيو، جربوها وقولوا لي allez.